روح. تعال غمض. فيها الدياي. حمدي، هاي شنو تحفر انت؟ اذا سحور نسوي بها دياي. كانوا هاي امي تروحي. انا من ذيك المرة قلت لك لا تبعدين منا عن السيارة. يلا ذبن حطب ذبن. هذا ابو باقر هنا مولاي. هوب هوب. خويا انت مبين ما تعرف تشوي. يا اخوي. والله عينك. شوف شلون دخنت، يعني هذا تقرب قرب عليها صارت زرقاء. شوف يعني اكو واحد يشوي هسه يعني ما يصير هذا، يعني شوف يعني هاي هسه. يلا استاذ. شلونك؟ شنو وين جاي اليوم؟ مثل العيد. سفرة؟ راد يشوي ما قدر، شعل وما صارت اموره وبطل. هسه تشوده من جديد. والله كلش مسكين. شوف حط شوفه بعد خضرة. حطبت ايش صاحبي؟ انت غير ما تعرف، هاي خبرة ما عندك. والله. يلا لعبوا لعبوا. طلعوا النسوان. شنو انا؟ انا خبره بهاي السؤال. ها والله العظيم. يعني تعرف؟ هاي الحمد لله راح يمر. إيه. هاي ما شاء الله، لا امورك تمام. لا شنو؟ إيه ان شاء الله، هاي انا باعلها. شوي غشمي بهاي الامور. ايوه كلش اموره تعبانة خطيه. تعبانة شلون والله ما جاي يسال ما زي ما صار استعان بخبره. إيه. هذه هي ديار ملا فاضل ملا مجبل الحساني. شنو وين كنتي؟ شنو تسوين؟ تعال حسن. وين اخذت الطين بابا؟ حمد. ها علي بابا. شنو تسوين هنا اليوم؟ ها؟ تبين طوبة؟ شلونك؟ زينة؟ شنو تسوين هنا اليوم؟ تعال تعالوا لك. حتى ايدي صار من وراي. تعال. شلونك حسن؟ يا هو ابوك انت؟ حسن. امجد. اهلا وسهلا بحسن. انت خوش انسان؟ ابوك شنو جاي يسوي؟ يشوي؟ يا الله. ها يوسف شلونك؟ هاي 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 مشتعلة. إيه. خويا هاي ناركم خلصت والسمكه بعد هذا حطتها. صاحبي روح اجيب لك شندله روح. شي شلون خبرتك وهاي وتهمبل علي. صاحب وين الجمر وين؟ دنك قال الدنك بس دني. ماكو شي خويا، ما دني شو الحرارة؟ ماكو شي والله. ها؟ ماكو شي. شنو تسوي؟ العب. تلعب طوبة؟ خوي ما دبرتي؟ طب خضر خوي. صعيد خوي انت ما اعتقد تدبرها. متأكد تدبرها؟ يوم الواحد سرق هم لازم. هسه يشتغل ما لك علاقة. هاي هنا سمك بيت ابو باقر استوى اكلهم تقريبا، والحج دا يصلي. يلعب ياهو يا علي. عشان ياهو ما يخليك تلعب. باقر ليش ما تخليه يلعب لك؟ حسن ليش ما عباس ليش ما تخليه يلعب؟ افكار ابو حمندس. حافر لنقرا بالقاع. يا قتلك. هاك يا قتلك. شنت ليش قتلتك؟ ايه ليش قتلتي مريم؟ ليه قتلتي ولك؟ هذا حيوان. تعال حسن تعال يلا تعال. وين تغسل نعالك بالطين بابا؟ يلا تعال الله يساعدك. شنو تسوين هنا؟ ترى زعتوني. ها؟ ايش تسوين؟ جاية سفرة؟ الو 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 الو. شنو تسوي؟ شنو تسوي؟ شنو تسوي؟ مولاي شنو ما ظل بيها شي هاي سمجتك خوي صارت شعواطه. ها صلي على محمد وآل محمد. أخيرا وجت ها. وين شعلتها؟ حسون شعلها لي. ها اللهم صل على محمد وآل محمد. الله يتقبل رياكم إن شاء الله. شنو اليوم طالعة سفرة؟ ابوك جبتوه وياكم؟ جبتوا له جسن خاله ولا؟ ها؟ كل مرة اجيبهم ودي بالقاع. اصورين. الو. باقر حاليا. اول هدف لفريق ابو باقر. ما يدري شي ترى اكو احد ياخذ ها. قطن طبي. هاك علي. علي شنو تسوي علي؟ ها ان شاء الله علي يحسوني. هنا سعود. يلا يبا يلا شوتها شوتها علي. بس عباس. شنو هذولي؟ رجع العباس تعلم. طبعا شو اشوفها ما تقول لي الطبة. شنو ما تقول لي رحمة لوالديك صارت بوذي. والله. لا بوذه بس الجلد. بس الجلد بوذه. اي من يعني بيها لحم. اي من هناك هذا شو اسمه؟ صعب كلها هاي شبع لها. شو ماكو؟ هسه اذا هندي يعني يعبدها؟ يعبدها قبل. إيه. اطلع اطلع. مرمى؟ فريق من انت؟ فريق من؟ ابوك الكابتن؟ لا ابوي قائد الفريق. قائد الفريق. ما رضت المحروسه. اوه سلاس حق عباس. والله العظيم بس زيت صوت. ما شاء الله فطيم. شلونك؟ تعي وين رايحة؟ صيح الرباب. كل شي ماكو لا تجين. بابا ماكو شي. ابو السود هذا ابو السود. سود وين؟ إيه. هاك هاك يوسف. لك ساعة والله سوي مثل الوادم وهاي. رشيها بعض الشيء. اخويا تعبانة هاي. ها بس شوي بيها دخان كثير. هذا جدر ابو علي. كمان سمك حاليا وبصال وطرشي وخضره وبزوعه والامور ان شاء الله تمام. حسن البطولة تمتلي على الاخر. ما عندهم خبره بالشوي. بس انا اريد بس الجوانب شويه ستوهن بعد اكثر. صعب هاي هي بعد ست ما تقول لي. بس الجوانب. صعب هاي صارت هذه. ما اطبخ التمن. تمن؟ طبخوا بيت ابو علي وبيت. هسه انا اخذ منهم شوي، جايبين خبز. وخبز احسن. إيه. هذه السماء الصافية. تعال يوسف، جيبي بتول. ابوي. ها. والله. هك شنو تسوي؟ جاي تاكل؟ شنو؟ الدبس. ها؟ دبس. شبس غير الثاني الاكل. ها زينب بنت ابو عبده، انت اسمك عبده؟ بنت ابو عبده؟ مودو مودو شنو تاكل؟ ها زهراء؟ حساني شلونك حساني؟ ما يا امك وابوك؟ نايمين؟ ها؟ احمد حمندس، عندنا بديل احنا اذا ما صارت الشغله. خلي يصير هناك الدجاج. تصوير.